بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يكتب الصحفي التركي دكتور علي حسن باكير تحت عنوان: ماذا وراء الاستفزاز المصري لتركيا؟ للإجابة عن هذا السؤال كونوا معنا حتى النهاية. يقول علي حسن باكير: نقلت وسائل الإعلام الأسبوع المنصرم تصريحات عن سامح شكري وزير خارجية مصر، قال فيها إن هناك أطرافا ليبية تتمسك بالسلطة وهو ما يعقد المشهد في البلاد، ودعا شكري إلى احترام مجلس النواب الليبي وكذلك احترام خطوة تشكيل الحكومة الجديدة، مشيرا إلى أنه لا يوجد إجراء حاسم لخروج القوات الأجنبية من ليبيا رغم كل التعهدات، وأن تركيا لم تتخذ أي تغييرات من شأنها أن تساهم في تطوير العلاقات مع مصر. تصريحات شكري جاءت على خلفية عودة الخلاف من جديد بين القاهرة وأنقرة بشأن الوضع في ليبيا والتصعيد اليوناني ضد تركيا شرق البحر المتوسط. ففي 3 تشرين الأول أكتوبر الحالي زار وفد تركي رفيع المستوى ضم كل من وزير الخارجية مولود جاويش أغلو، والطاقة فاتح دنماز، والدفاع خلوصي أكار، والتجارة محمد موش، ورئيس دائرة الاتصال في الرئاسة فخر الدين ألطون، ومتحدث الرئاسة إبراهيم كالن، العاصمة الليبية طرابلس. وخلال الزيارة وقع الطرفان على مذكرة تفاهم تنص على تعزيز التعاون بين تركيا وليبيا في المجال العملي والفني والتقني والقانوني والتجاري في قطاع النفط والغاز، وتبادل الخبرات والتدريب وضمان المصالح المشتركة، والسماح بعمليات الاستكشاف والتنقيب، وإقامة تعاون بين الشركات التركية والليبية في هذا المجال، وذلك استنادا إلى قاعدة الربح المتبادل. يتابع علي حسن باكير: توقيت الاتفاقية كان حاسما، ويبدو أنه جاء للرد على الخطوات التي اتخذتها كل من اليونان ومصر بشأن الوضع شرق البحر المتوسط وليبيا. أثينا منزعجة ومتضررة في الوقت نفسه من حالة خفض التصعيد المستمرة منذ أكثر من عام في المنطقة، ذلك أن هذا الوضع أدى إلى تفكك تحالفها الذي يضم إلى جانب قبرص ومصر كلا من إسرائيل والإمارات والسعودية وفرنسا، الذي كان من المفترض له أن يعزل تركيا شرق البحر المتوسط في العام 2019. ومع تحسن علاقات أنقرة مع البلدان المذكورة مؤخرا لم يبقى لليونان سوى مصر، وقد زادت الحرب الروسية الأوكرانية من توتر الجانب اليوناني، ذلك أن حاجة أوروبا إلى الغاز تملي عليهم التخلي عن مشاريع ذات طابع سياسي لصالح مشاريع ذات جدوى اقتصادية، وهو ما يعني في هذه الحالة التخلي عن مشروع إستميد الذي كانت اليونان تعول عليه لتثبيت ما تدعي أنه حقها في مواجهة تركيا لصالح خط أنابيب إسرائيل تركيا، الذي كانت اليونان تعول عليه لتثبيت ما تدعي أنه حقها في مواجهة تركيا لصالح خط أنابيب إسرائيل، وهو ما يعني في هذه الحالة التخلي عن مشروع إيست ميد الذي كانت اليونان تعول عليه لتثبيت ما تدعي أنه حقها في مواجهة تركيا. فمنذ عدة أشهر تقود اليونان حملة تصعيدية في واشنطن والعواصم الغربية ضد أنقرة، وقد أرسلت مدرعات أمريكية الصنع إلى الجزر الملاصقة للساحل التركي التي من المفترض أن تكون منزوعة السلاح وفق الاتفاقيات الدولية ذات الصلة. كما بدت أثينا في موقف المستعجل لتخريب التقارب المصري التركي خوفا من أن تفقد ورقتها الأخيرة. في المقابل أعادت القاهرة ارتكاب الأخطاء السابقة نفسها في ليبيا، فبعد أن كانت قد فشلت في الرهان على مجرم الحرب خليفة حفتر وانقلابه العسكري نتيجة للتدخل التركي، بدا وكأنها تحاول إعادة الكرة بشكل مختلف هذه المرة عبر دعم فتحي باشغا الذي حاول بدوره في أب أغسطس الماضي الاستيلاء على السلطة. وقد قيل حينها إن التدخل التركي حال مرة أخرى دون تحقيق أهداف المعسكر الذي يمثله. بعيد هذه الأحداث وقع الطرفان التركي والليبي مذكرة تفاهم في 3 تشرين الأول أكتوبر التي بدت وكأنها تقطع الطريق على اليونان ومصر وتضمن حقوق أنقرة وطرابلس وتعزز من تعاونهما. لكن بدلا من استيعاب الرسالة سارع وزير الخارجية اليوناني إلى عقد اجتماع مع نظيره المصري في القاهرة لإدانة الاتفاق التركي الليبي، وأطلق الطرفان تصريحات معادية للحكومة الليبية ولتركيا.
ليبيا. يتابع علي حسن بكير. ردت الحكومة الليبية على الجانب المصري متهمة إياه بالتدخل السافر في الشؤون الداخلية لليبيا، ومعتبرة أن موقف القاهرة غير مبرر ومرفوض، وأن على مصر مراجعة موقفها. أما الجانب التركي فرد بأنه لا يحق لأحد أن يتدخل في اتفاق بين دولتين مستقلتين ذات سيادة. ما يثير الاستغراب في الموقف المصري هو أنه يعترض على اتفاق هو غير متضرر منه ويضمن حقوق الشعب الليبي في المياه جنوب جزيرة كريت أمام الأطماع اليونانية. يتابع باكير. وبالرغم من أن تركيا تفادت الرد على مصر مباشرة وركزت على اليونان، فضلا عن توقيع اتفاقيات تنفيذية ذات طابع دفاعي وأمني خلال زيارة دبيبة إلى تركيا الأسبوع المنصرم، فإن القاهرة لا تزال تتخذ مواقف تصعيدية وتصريحات استفزازية ضد تركيا، علما أن العلاقات التجارية بين القاهرة وأنقرة لا تزال قائمة وفي مسار تصاعدي، الأمر الذي يستدعي السؤال البديهي: لماذا؟ هناك من يرى أن التدهور الذي جرى في وضع مصر الاقتصادي مؤخرا والانهيار التاريخي لقيمة العملة المحلية يجعل قدرة النظام المصري على المناورة السياسية أضعف مما كانت عليه، كما يقلص مساحة هذه المناورة ويدفع مصر لأن تصبح رهينة حسابات متعلقة بمصلحة النظام وليس الدولة المصرية. بمعنى آخر، في سياق بحثه عن مساعدات مالية تخلصه من مأزقه، لا سيما بعد أن تراجع الدعم المالي المقدم من الدول الخليجية، يعتقد النظام المصري أن دعمه المطلق لمواقف اليونان ضد تركيا ولمصالح الشعب الليبي سيؤمن له المساعدات المالية اللازمة من الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية، على اعتبار أن أثينا هي بمنزلة البوابة لهذا الدعم. يتابع باكير. هناك من يرى أيضا أن خلفية الموقف المصري في ليبيا تقوم على فكرة محاولات استغلال ثروات ليبيا لتخليص نظام السيسي من ورطته، لكن كان من الممكن للقاهرة أن تحقق ما يخدم مصلحة الشعب المصري من خلال التعاون مع الحكومة الليبية وتركيا، بدلا من تقويض موقفهما ورفض حق الشعب الليبي في حماية ثرواته وحقوقه من الأطماع اليونانية. القاهرة اليوم أضعف مما كانت عليه قبل 3 أعوام. يتابع باكير. حينها كانت الإمارات والسعودية وإسرائيل وفرنسا وروسيا تشكل شبكة أمان للدعم الذي يتم تقديمه من خلال مصر للانقلاب حفتر. أما اليوم فانفضاض هذه الأطراف عنها بالإضافة إلى وضعها السياسي والاقتصادي المتدهور يجعلها أضعف من أن تستطيع تغيير أي شيء بمفردها في الإقليم، فضلا عن المشاكل الداخلية التي تعيشها. وعليه فإن الحل هو أن يعيد النظام المصري تقييم موقفه في الداخل والخارج استنادا إلى رؤية واقعية. بذلك متابعينا الأعزاء نكون قد وصلنا معكم إلى ما كتب دكتور علي حسن باكير تحت عنوان: ماذا وراء الاستفزاز المصري لتركيا؟ أرجو أن تتركوا آراءكم وتعليقاتكم أسفل هذا الفيديو، كما لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.